السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا اليوم وصفه جديده ونهار جديد. يعني نقدم لكم ان شاء الله وصفه جد سهله وبنينه وتستحق التجربه. عباره عن دجاجه معمره في الفرن ومحشيه لداخل بالشوربه الصينيه وفواكه البحر. يعني واحد الوصفه تستحق تجربه جد رائعه، كتجي بنينه بزاف. جربوها وغادي تبقاو تستغناو عليها. كتقدم كطبق رئيسي ولا في ايام العاديه وحتى للضيوف. يعني وصفة جد سهلة وما كتطلبش الوقت بزاف، خصوصا ملي كطيب في الفرن. يعني ما كتطلبش وقت بزاف، في الساعة في الساعة كتوجد في وقت وجيز. نتمنى هاد الوصفة تنال الاعجاب ديالكم. تبعوا معايا المقادير وكذلك الطريقة لغاية نهاية الفيديو، وان شاء الله تكون هاد الوصفة عند حسن الظن ديالكم، لانها وصفة زوينة بزاف وكذلك بنينة. انا متداولة عليها. نبداو على بركة الله. المقادير كما تشوفوا معايا هنايا عندي واحد الدجاجه تقريبا فيها جوج كيلو ولا كيلو ونص. مو كل واحد والاختيار ديالو، تقدروا تستعملوا اي دجاجه تكون المقدار اللي بغيتو. عندي هنايا فواكه البحر، عندي ليمون والكالامار هادو زوج، وعندي في العطريه، وعندي الشوربه هنايا راها مسلوقه يعني بالمطايب، وعندي هنايا قزبر معدنوس الثوم والليمون، الليمون الحامض. وعندي في العطريه معلقه حبه كحله، وهنايا خرقوم، معلقه سكينجبير وشويه الكمون. هادو هما التوابل اللي غادي نستحقوهم في هاد الدجاجه. اول حاجه غادي نديروها وشويه د الملح، وكذلك شويه زيت الزيتون. يعني هاد الطريقه كتجي زوينه الدجاجه وبنينه بزاف، كتجي مشويه بحال تاع المحلات اللي كتشرى، وكذلك واحد المذاق يجي رائع فيها. هذه اول حاجه غادي ناخذوا كاع التوابل والقزبر معدنوس، غادي نطحنوهم الروبو مع زيت الزيتون. هاد الطريقه حتى داك الليمون والثوم غادي نطحنوهم مزيان في المونينكس في الروبو، باش غادي نعطروا الدجاجه ديالنا بهاد الطريقه. والملحه كذلك. هيا يعني العطريه من بعد ما طحنتهم عطينا هاد الخليط كما راكم تشوفوا. غادي نشرمل مزيان هاد الدجاجه، وندخل ديك التشرميله لداخل ما بين الجلد واللحم كما نقولوا، يعني باش تجي بنينه، ما يكونش داكشي خارجي، يكون داخل وبرا. كتجي حقا رائعه. وغادي نستعملوها هكا هاد العطريه اللي فيها هاد التوابل، هاد الخلطه، وغادي نخليو واحد الساعه ولا جوج سوايع باش تشرب ديك التوابل. تقدروا تديروها حتى بالليل وتخليوها غدا ليا الصباح باش عاد تجي بنينه اكثر. هذه عن تجربه خاصه. يعني ملي كتبات الدجاج وديك الشرميله تاع الدجاج كتجي زوين بزاف ويجي بنين. واللي ما عندوش يكون وجد هذاك النهار، ما عادش تخليه واحد جوج سوايع ولا ثلاثه شحال ما قديتي، ومن بعد يعني تعمريها ولا طيبيها، كل واحد والاختيار ديالو. غادي نخليها هكا. نستمروا على هذه الطريقه كما كتشوفوا معايا. انا غادي نخلي الدجاجه ديالنا ترتاح على خاطرها، تشرب داك التوابل كامله. وغادي نمروا باش غادي نحضروا الحشوه اللي غادي نعمروا بها الدجاجه. كما قلت لكم هنا عندي لي فرويد مير، فواكه البحر. تقدروا تستعملوا اي عند اي وحدين، يعني فواكه البحر اللي عندكم موجودين في الدار. انا استعملت اللي عندي موجود. ندير شويه الزيت، وهنا عندي واحد جوج بصلات مشلضين مزيان رقاق، ها هما جوج حجم متوسط. غادي نديرهم يتقلاو هنايا بالزيت مزيان حتى يتشحروا، ديك البصله تشحر مزيان. ومن بعد غادي المهم تبعوا معايا المقادير الطريقه وغادي تشوفوا. غادي ناخذ شي حاجه باش نحرك ديك البصله، ومن بعد غادي نضيفوا عليها من بعد ما تشحر البصله مزيان
يعني يعني ينقص الحجم ديالها، غادي نزيد عليها هاد اللي فواكه البحر، ونزيد عليها شويه ديك العطريه اللي خليناها من بعد اللي شطنا ديك الخلطه اللي شطنا تاع الدجاجه. هيا من بعد البصله ما تشحرت غنزيد عليها فواكه البحر مزيان، خليهم حتى هما يطيبوا مزيان حتى يشربوا داك الماء، مابقاش فيهم ينشف داك الماء ديالهم، ما يبقى لا فيهم لا ماء حتى شي حاجه. انا هنا كلامه قطعته اطراف صغيره، وليمون خليتهم هكاك مع التحريك دائما. وفي الاخير ما يحسوا يعني نزيدوا ديك التوابل، ها هما عاد عندي هنايا خليتهم، يعني راه فيهم كل شيء، فيهم الملح فيهم الثوم فيهم كل شيء، يعني عطريه كامله. غادي نخلطو مزيان حتى يتجانس كل شيء هذا الخليط، ويشربوا مزيان دوك العطريه. وفي الاخير من نحسوا بهم يعني العطور شرب يعني ديك التتبيله ولات لونها وكل شيء، عادي نضيفوا الشوربه. والشوربه راه عندنا مصاوبه معدله، يعني عادي نزيدو نخلطوها معاك مع هاد. ها هي الشوربه، المهم انا درت هنا بزاف، يعني ديرها على حساب القدر اللي عندي، على حساب الدجاجه. انا ما عنديش هنا كبيره، يعني حجم صغير. انا فضلت هاد الشوربه لحقاش كتجي زوينه وبنينه في وسط الدجاج. من الاحسن نخلطو مزيان كذلك دائما مع التخليط. ومن بعد غادي ناخذ الدجاجه ديالنا باش نعمروها. هي الدجاجه غادي نعمروها دركا، يعني ندخلو داكشي لداخل مزيان حتى نحسو بها عمرت مزيان وكل شيء. وغادي نديروها في شي طبق اللي يدخل الفرن، يعني ندخلو داكشي مزيان داخل باش تجي عامره، يعني ديك الحشوه تكون فيها لداخل، وكتعطي هذيك الحشوه واحد النسمه رائعه لداخل في الدجاج. جربوها البنات وانا متاكده غادي تعجبكم، ما عادش تبقاو تستغناو عليها. غنستمر هكا حتى نعمرها كامله، ومن بعد نجيب داك المهم الخيط نتاع الطبخ تاع الماكله باش نعقدها شويه هكا برجليها باش ما تحناش ملي تكون طيب في الفرن. انا خديت هاد الطبق تاع الفرن، غادي ندير فيه الدجاجه هي من بعد ما عمرتها وعقدتها بواحد الخيط، وزدت لها شويه ديك التوابل من الفوق. غادي دركا نغطيوها باش يدخل لها الطياب، المهم على حسب يعني نديرها بهذا البابي نتاع الاكل. ومن بعد يعني نزيد عليها الالومنيوم، وندخلوها الفرن طيب من الفوق ولتحت، درجة الحرارة تكون مرتفعة. هلا كان ما نخليوش يدخل لها الهواء، يعني داك الالومنيوم نغطيو به كامل الدجاجة ما يدخلش الهواء بحال اللي تكون داخل مفورة تجي. ونتلاقاو من بعد. هيا الدجاجة من بعد ما طابت وتحمرت مزيان، هذا هو الشكل ديالها من بعد ما طابت، يعني قلعت داك الالومنيوم باش تحمرت شي شويه من التحت ومن الفوق. ودركا غادي نزينها كل واحد طريقه التزيين ديالها، تقدروا ترافقوها باي خضره ولا اي حاجه عندكم في الدار. المهم غادي نزينها بلا صلاد وشويه زروديه هكا تاع السلطه،
والكيتشوب والمايونيز وصايي. يعني الاطفال كيعزيز عليهم كيتشوب والمايونيز، علاش فكرت نديرهم. وهذه هي الوصفه تاع اليوم، يعني كتجي رائعه في المذاق. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهذه هي يعني تجي زوينه وبنينه. انا زينتها هنايا شويه بالزيتون وسيغيمي وشويه السلطه والزروديه، الجزر محكوك وصايي، وتقدم كطبق رئيسي ولا اي حكم مرافق لشي حاجه. نتمنى الوصفه تاع اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وكنستنى لي جيم ولي كومونتير ديالكم اللي كيشجعوني يعطوني اكثر باش نعطي الاكثر ان شاء الله. وهذه هي الوصفه البنات، نتمناها تكون نالت الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.